السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا فيديو جديد حصري من أرض الموقع من تجراي. قوات جبهة تحرير تجراي كما نرى في الصورة أمامنا. تكبد القوات الأثيوبية خسائر فادحة في المعدات، نصبت لها كمين في محكم في مكان معين. وطبعا زي ما انتم شايفين الفيديو، القوات يعني كل العربات معطبة تم اعطابها، وبيصوروا بعد تكبيد الخسائر الفادحة. هذا الفيديو حصري يوم الاثنين 19 يوليو 2021، وهو يعني يصور الخسائر الفادحة التي تكبدتها القوات الأثيوبية في تجراي اليوم. سنقول لكم كل التفاصيل حالا في هذا الموضوع. اثيوبيا في مستنقع تجراي. ابي احمد يعيد للاذهان نفس الحماقة السابقة التي ارتكبها في حملة تنفيذ القانون بحق اقليم تجراي، والتي كانت نتائجها كارثية بكل ما تعني الكلمة على الجيش الأثيوبي، ومرمغت أنفه في التراب وعصفت بصورته في المنطقة والعالم. الآن أبي أحمد يكرر نفس المشهد القديم بحشد مئات الآلاف من القوات الخاصة من كل الأقاليم المكونة للدولة الفيدرالية الإثيوبية، المسنودة بميليشيات الأمهرة المعروفة باسم الفانو، من أجل محاربة قوات جيش تحرير شعوب التجراي. قوات غير جيدة التدريب تم استنفارها على عجل لمجابهة قوات جيش حركة تحرير شعوب التجراي ذات العقيدة الراسخة والضاربة في القدم، والمدربة تدريبا جيدا لخوض مثل هذا النوع من المعارك. أبي أحمد يزج بالأرتال الغير مدربة إلى أتون محرقة قد تعيد للأذهان صور أطول طوابير الأسرى التي عرفها التاريخ. طوابير للأسرى لم نشهدها حتى بعد أن أعلنت ألمانيا النازية وحلفائها الهزيمة والاستسلام أبان الحرب العالمية الثانية. أبي أحمد يدفع بهذه القوات السيئة التدريب والمعززة بميليشيات الأمهرة إلى أتون محرقة كل المراقبين يعلمون نتائجها المسبقة، ذلك مع احتفاظه التام بقوات النخبة لحراسة عرشه ولضرب طوق على العاصمة أديس أبابا وما جاورها، خوفا من غضب جنرالات الأمهرة الذين بدأت تتعالى أصواتهم والمطالبة بضرورة الانقضاض على الرجل الذي فشل في نظرهم فشلا ذريعا. معروف أن الأمهرة هم الفصيل الوحيد اللي بيأيد أبي أحمد حاليا، وكل الفصائل ضده. يبقى الأمهرة ترى أن أبي أحمد فشل فشلا ذريعا في القضاء على الحركات الانفصالية التي بدأ تتمرد، والوضع ينذر بخطر، والوضع الهش الآن في إثيوبيا. كمان قوات تجراي مش بس كبدت دفاعيا، ولكنها تتوجه إلى على أبواب مدينة حمرة. زحفت جحافل التجراي لتحاصر قوات الجيش الأثيوبي في مدينة حمرة الواقعة في رأس المثلث بين السودان وإريتريا، وهذا تعتبر مدينة حمرة واحدة من أهم وأجمل مدن أقاليم التجراي في إثيوبيا، وذلك لما تتميز به من ثراء مادي وتاريخي نضالي طويل ضد الأنظمة القمعية في أثيوبيا. ومن المعروف أن مدينة حمرة الأثيوبية تقع غير بعيد عن منطقة حمد آيت السودانية، حيث يوجد أحد أكبر معسكرات اللاجئين التجراي في السودان. ويتخوف الكثير من المراقبين الدوليين من أن ترتكب قوات الأمهرة عبر ميليشياتها المزيد من الفظائع ضد المواطنين التجروى قبل انسحابها من مدينة حمرة. إذن القوات الإثيوبية تتقدم إلى مدينة حمرة، وهذه المدينة مهمة جدا لأنها تعتبر مجاورة للسودان ومجاورة لإريتريا، وهي المنفذ الوحيد لإثيوبيا على البحر الأحمر. وهي إذا استولت عليها تجراي يبقى كده أغلقت المنفذ الوحيد الذي
يؤدي كل أنواع التجارة وكل أنواع الخدمات إلى إثيوبيا وإلى الأمهرة تحديدا. وهنا هذه المدينة تمثل أهمية كبيرة جدا بالنسبة لتجراي، لأنها كمان هي قريبة من مدينة حمد آيت الذي يوجد بها حوالي 2 مليون لاجئ من تجراي يقيمون على حدود في مدينة حمد آيت السودانية في ملاجئ وفي خيم، يعيشون تحت ظروف قاسية جدا من المعيشة. وإذا تحررت مدينة الحمرة يكون هناك يعني حاجتين مهمين جدا: أولا أغلقت على أثيوبيا كل منافذ على البحر الأحمر، ثانيا حررت يعني الناس اللي في اللاجئين هيرجعوا لتجراي مرة أخرى، وبكده يعني هيكون الأورومو من ناحية وتجراي من ناحية وبني شنقول من ناحية تاني. ويبدو أن كمان الإدارة الأمريكية يعني عرفت أن أبي أحمد في أيامه الأخيرة، فبدأت تقول أن الانتخابات الأمريكية مزورة. والفيديو القادم سنتكلم عن أن الانتخابات الأثيوبية مزورة. الفيديو القادم سنتكلم عما قاله متحدث وزارة الخارجية الأمريكي عن تزوير الانتخابات، ولماذا يتحدث بهذا الحديث بالذات في هذا الوقت بعد أن عرف أن شعبية أبي أحمد ليس لها وجود حتى بين الأمهرة الذين بدأوا يلفظونه وبدأوا يكذبونه. واليوم تم الملء الثاني ويقول أنه سوف تتولد كهرباء من السد، وهذا لن يحدث لأن أثيوبيا أصلا ليس فيها شبكة كهرباء. فإذا هو يبيع الوهم لشعبه ويبيع الكذب لشعبه وسالة الدماء في أثيوبيا في كل مكان. وحتى الأمهرة المؤيدين الوحيدين لأبي أحمد يريدون أن يترك الحكم فورا، وهذا يعني في الأيام القليلة القادمة سنرى أن أبي أحمد قد ولى وقد انتهى عهده وانتهى عصره. لأن أحد المحللين المصريين قال أن طالما أن أثيوبيا تستخدم السد كسلاح أو كعمل سياسي لابد من تغيير النظام في أثيوبيا. حاليا في يعني مخابرات كتيرة تعمل على تغيير النظام في أثيوبيا، ونرى ما يحدث الآن. كل الأقاليم تقوم على بعضها وتجراي تنتصر. والتجراي يعني من فترة كده أبي أحمد طلع وقال إن في جيوش أجنبية بتحاربنا في تجراي أو قوات أجنبية بتحاربنا في تجراي، وهذا غير مؤكد. ولكن المؤكد أن كل الفصائل يعني كرهت هذا النظام المستبد الدموي الذي هو يعيش على الدماء وقتل الأطفال وارتكب جرائم حرب كثيرة جدا في تجراي. وهذا هو ما يحدث على الأرض في تجراي، وقريبا سنرى نهاية هذا الحكم الظالم في إثيوبيا. اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. تحياتي لكم ظريف الأديب.